Okay, now you ready? Yeah. Okay, now start. أعوذ بالله أعوذ بالشيطان الرجيم. صفات الأنثى في الآن صفات الله والشيطان الفارق فرقا فالمؤمنين ذكرا وذكرنا وذكرا إنما توعد لآت وإذا النجوم طمست وإذا الجبال نسفت وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا النفوس أُقِّتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ثم ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك آيات المجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلا قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. Yes. ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل في ثلاث شقق لا ظليل ولا يبغض من الله إنها ترمي بشرر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يوجد لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدوا ويل يومئذ للمكذبين إن للمتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن كذلك نجزي محسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا كلوا وتمتعوا Yes. No. قليلا. No.
كلوا وتمتعوا قليلا قليلا إنكم مجرمون. إنكم مجرمون. Yes. ويل يومئذ للمكذبين. و- وإذا قيل لهم اركعوا ركعوا لا يركعون. لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث حديث بعده يؤمنون. Okay. finish all the way. Okay, follow me. كلوا وتمتعوا كلوا وتمتعوا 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 قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث فبأي حديث بعده يؤمنون. بعده يؤمنون. Okay, again. Look at the Quran. Look at this Quran. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. مجرمون. ويل للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. Yes. Okay, that's finish, okay? I finished. Yeah, okay, now Dua sleeping.
Dua knowledge. دعاء تبدي دعاء Dua eating. دعاء إيتين دعاء إيتين بسم الله اللهم بسم الله وبركاته. بسم الله وبركة الله Dua after eating. دعاء after eating بسم الله اللهم الحمد لله الله الذي سبق أطعمنا. الحمد لله الذي أطعم. أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين Dua sneezing. دعاء سيدي الحمد لله Dua sneezing answer. دعاء تدعى يرحمك الله Dua drinking milk. دعاء كلك هو ما كان فيه وجدنا اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. اللهم إني أعوذ اللهم بارك لنا. What happened? اللهم بارك لنا فيه وجدنا منه Dua leaving home. دعاء له بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الذي سبحان الذي سخرنا هذا وكنا هذا وما كنا هذا وما كنا له مقرنين وإن إلى ربنا وإن إلى ربنا وإنا إلى ربنا لمنقلبون. منقلبون Dua going toilet. Going toilet Yeah, Bismillah. I know Hurry, then read. Allah Bismillah Allahumma inna no Bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith Dua leaving toilet. دول فيهم مشاركة العبد الله إذا شباب بلا جواب Dua morning wake up. دول morning wake up الحمد لله الذي أحيانا بعد ما مات وإليه النشور Dua Ramadan sahar. دول رمضان شهر دول شبه فريق من شهر رمضان Dua Ramadan iftar. دول رمضان ستار دول رمضان ستار اللهم إني اللهم إني لك صمت لك صمت وعلى رزقك أفتيت Okay, dua enter home. Allahumma inni. Hurry up. What happened? اللهم إني أسألك. Allahumma inni as'aluka. Bismillah walajna. Yes, wa ala Allahi rabbina. Okay, first kalima read. Hurry up. What happened? First كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second kalima. Second كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Third kalima. Third كلمة تجي سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Fourth kalima. فوق كلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو حي يموت بيده وهو على كل شيء شيء قدير. قدير. Fifth kalima istighfar. أستغفر الله ربي من كل ذنب أصبته أو خطأت أو علانية أو علانية وأتوب إليه. Yeah. Okay, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, who is father name? What is mother name? Where is born? And tomb? Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, how many daughter? Number one, Fatima. Number two, Zainab.
Hafsa binti Muhammad. How many sons? 3. Number 1 Ibrahim. Number 1 Ibrahim. Number 2 How many Ummahatul Mu'mineen? 11. Number 1. Number 1 Aisha. Number 2 Khadija. Number 3 Hafsa. Number 4 Saud. Number 5 Habiba. That's Salma. That's Sophia. Okay. Okay, stand up. Allahu Akbar. Subhanak Allahumma, hurry up. Subhanak Allahumma, hurry up. سبحانك اللهم وبحمدك حسنة وفي الآخرة. يا السلام عليكم ورحمة الله. Okay, wait. You listen. Hello, Hafsa. Okay. Now you read. You go. You read Suratul إذا السماء إذا الشمس كورت. Okay, Surah Takvir, Surah Infitar, Surah Mutaffifin. Okay, Surah Takvir, Surah Infitar, Surah Mutaffifin. Okay, these 3 surah read. Okay. Hello. Can you hear me? Yeah. Okay, إذا الشمس كورت. إذا الشمس كورت. إذا السماء انفطرت. ويل للمطففين. These 3 surah read. Okay, you go. Okay, Allah Hafiz. Assalamu alaikum. Okay, take care yourself. Okay, inshallah, see you tomorrow. Okay, bye.